السلام عليكم. كنتمنى الله سبحانه وتعالى أن تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. بون في هاد لا سيونس غادي نشوفوا l'intersection ديال la fonction affine avec l'axe des abscisses, l'axe des ordonnées ou l'intersection entre deux fonctions, soit deux fonctions affines ou une fonction affine mais une fonction linéaire. Donc نبداو l'intersection entre l'axe des abscisses et la représentation graphique de la fonction affine. Donc on va tracer un repère orthonormé باش يبان لنا داكشي مزيان في le graphe. عندنا le point d'intersection هي cet point là, هي هذا le point, وهذا هو la représentation graphique ديال واحد la fonction f par exemple. Ça dit une fonction, une représentation graphique d'une fonction f affine بطبيعة الحال. Donc هذا le point قلنا c'est le point d'intersection. هذا le point d'intersection الا قلنا لك quelle est l'image de cette point غادي تقول لي c'est 0. علاش؟ لحقاش l'image كاع اي point كاينه في هذا l'image ديالها c'est 0. Donc l'image ديال واحد le point qui est situé sur l'axe des abscisses فغادي تكون c'est 0. C'est bon. Donc علاش؟ محقاش les coordonnées ديالها s'écrivent هذه s'écrivent les coordonnées ديالها كيتكتبوا على شكل x 0. علاش؟ لحقاش ما كاينش عندنا لوردوني سي 0. دونك وشنو غادي نقدر نقول حنا شنو قلنا حنايا في لا ليسون بلي هاد 0 هذا علاش كيرمز سي f de x. D'accord. Donc je peux déduire que f de x غادي نكتبوا هنايا que je peux déduire que f de x égale à 0. غنطلق انا من هنايا f de x égale à 0 كيعني بلي ax plus b égale à 0 كيعني بلي ax égale à moins b. Ça veut dire que x égale à moins b sur a. A il est différent de 0 علاش؟ ما حقاش هنا ما عندناش une fonction constante. D'accord. الا كانت عندنا une fonction constante كنعرفوا بلي راه لو كوفيسيون ديالها سي égal à 0. ما نقدرش انني نكتب انا واحد لا فونكسيون على هذا وبطبيعه الحال ما غاديش يكون عندنا واحد الانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس امبوسيبل ما تكونش عندنا انترسيكسيون ما سي une fonction constante parallèle avec l'axe des abscisses كتكون بهذا الشكل هذا. داكور. دونك حنا ما عندناش هذا لو كا غادي نحيدوه et continuons avec notre cas. Donc شنو لقينا بلي x égale à moins b sur a. يعني les coordonnées ديال هذا لو بوين شنو هو؟ يعني انا في بلاصه x شنو عندي؟ مثلا هنا i غتولي il va s'écrire sous la forme de moins b sur a. يعني في بلاصه x كتبت b moins b sur a 0. حنايا في اي فونكسيون افين كنكونوا عارفين شنو هو b وكنكونوا عارفين شنو هو a. Donc je peux déduire que l'intersection avec l'axe ديال les abscisses c'est moins b sur a. C'est bon. يعني انا عطيتك دابا لا ميثود مثلا الا نسيتي ولا شي حاجه دابا هذه تقدر انك تحفظها وتستعملها تيب ليتيليزي كوم سا. يعني ان عطاك قال لك déterminer le point d'intersection avec de la fonction f avec l'axe des abscisses تقدر تجي ديريكتومون تقول on sait que l'intersection avec l'axe des abscisses s'écrit sous la forme moins b sur a0. Donc calculons moins b sur a. moins b sur a غادي تبدا من la fonction وغادي تلقى لو بوين دانترسيكسيون. فرضا انك نسيتي ما عندك لاش تخاف غادي تجي هنا غادي تكتب اش. عقل على واحد الحاجه بلي لانترسيكسيون مع لاكس ديسابسيس شنو كتعني؟ كتعني بلي اف دو اكس ايكال 0. هادي عقل عليها بلي اف دو اكس ايكال 0. داكوغ. هذا هو الكلي دو سيكوريتي اللي عندك. اف دو اكس ايكال 0 كتحل ليكواسيون كتعوض اف دو اكس بلي فونكسيون اللي عاطيك وكتلقى لو بوين كتلقى هذاك لو بوين يعني هنايا موان بي سور ا وكدير هنا زيرو ما حقاش راه قلنا راه كاينه سوغ سيتي سوغ لاكس ديال هذا ديال لي زابسيس. دونك نكتبوا هذيك لا بروبريتي. Voilà. Donc, le point d'intersection entre l'axe des abscisses et la représentation graphique d'une fonction affine s'écrit sous la forme I moins B sur A 0. هادو هما لي كوردوني ديالها كيتكتبوا على شكل موان بي سور ا 0 كيف ما قلت لك تقدر تخدم بها ديريكتومون. داكوغ. الا نسيتي ما تنساش باللي راه حنا شفنا ناخذ واحد لوطر كولور باش يبان لكم مزيان باللي راه ممكن انك دير اف دو اكس. داكوغ. اف دو اكس ايكال 0 وتحل هاد ليكواسيون او هنا نكتب هنا او نحل هاد ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0. ملي نحل اف دو اكس ايكال 0 غادي تلقى هذاك لو بوين هنايا غلطت في او.
فوالا غادي تلقى هذاك اكس شحال كيساوي، وغادي تكتب هنايا هذيك لا فالور دو اكس اللي خرجت لك حدا زيرو. داكوغ دونك عقل انا عطيتك دابا دو ميثود عقل عليهم الله يرضي عليك. نمشيو دابا ليكزومبل. دابا عندنا هاد ليكزومبل قال لك déterminer I le point d'intersection entre l'axe des abscisses. هو عطيك l'intersection entre l'axe ديال les abscisses et la représentation graphique de la fonction affine f définie par f de x égale à moins 2 sur 5x plus 1. Donc, pour déterminer ça, on sait que I s'écrit sous la forme moins B sur A 0. Donc, il me moins B sur A 0. Or, moins B sur A égale B. Attention, on a moins. Quand on a moins, ça veut dire que B est égal à moins 1. Et quand on a plus, ça veut dire que c'est égal à 1. Donc, B est égal à 1. On a le moins divisé par A. A, il y a moins 2 sur 5. Il y a moins 2 sur 5. نحسب دابا هذه هي moins 1 multiplié par moins 5 sur 2 هي 5 sur 2. Donc le point d'intersection هي H هي I 5 sur 2 0. D'accord. هنا بغيتي تتأكد باللي راه فعلا راه هي 5 sur 2. غادي نجيو غادي نعوض هاد لا فونكسيون بار 5 sur 2. غنحسب f de 5 sur 2 خاصها تخرج لنا 0. f de 5 sur 2 إلا حسبتها هي moins 2 sur 5 multiplié par 5 sur 2. 5 sur 2, je simplifie ici par 5, je simplifie par 2, on a message plus 1. غادي تبقى لنا moins 1 plus 1 égale à 0. مفهوم؟ دونك دابا هذه هي لا ميثود باش كنخدموا. مثلا نهار الامتحان انا نسيت ما عرفتش ما ندير، جي اوبليي هاد لا بروبريتي، ما نخافش. دونك قلنا غادي نحل ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0. عندنا اف دو اكس هي موان 2 sur 5 x plus 1. دونك هذيك لا ميثود اللي درنا قبيله قلنا راه سيتي ميثود رابيد. الا حفظتي غادي تربح لي مينوت. موان 2 sur 5 x égale à moins 1. ما غادي تحيد عليك هنايا تبقى يعني tu ne vas pas résoudre de l'équation. يعني أن x égale moins 1 multiplié par moins 5 divisé par 2, l'inverse. Au moins 1 moins 5 il y a 5 sur 2, ça veut dire que x est égal à 5 sur 2. Donc, on a le même nombre, 5 sur 2. يعني أن les coordonnées et les points, c'est i 5 sur 2 f de 5 sur 2. Il a حسبتي f de 5 sur 2 تخرج لنا 0 déjà حسبناها c'est 0. Donc هذا هو le point d'intersection. لاحظتي بلي la première méthode c'est rapide que la deuxième méthode. نكملوا دابا par le deuxième cas. Le deuxième cas c'est l'intersection entre l'axe des ordonnées et la représentation graphique de la fonction affine. هنايا غادي تكون déjà عارفه، هنا غير غادي نذكروا بها. Donc par exemple عندنا un repère orthonormé وعندنا واحد c'est la représentation graphique de la fonction affine. وحنايا هاد لو بوين هذا راه هو لو بوين d'intersection ديال la fonction de la représentation graphique avec l'axe des ordonnées. هو هاد لو بوين ماشي هادي. دابا كنهضروا دابا على هاد لو بوين هذا. هنايا راه ديجا شفناها باللي راه لو بوين d'intersection entre l'axe des ordonnées et la représentation graphique d'une fonction affine s'écrit sous la forme I0b. علاش؟ لحقاش f ديال 0 f de 0 يعني انا لو بوين ليماج ديال لو بوين 0 هي هذه. ليماج تاع لو بوين 0 هي لو بوين دانترسيكسيون. نبقى طالع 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 تنوصل عند لا فونكسيون اف هاي الانترسيكسيون. دونك غنهضروا على هذه هي ليماج. دونك 0 راه هي تعطينا لا عوضتيها في ا اكس بلس بي تعطيك ا فوا 0 بلس بي غتبقى لنا هي بي. داكوغ. دونك حتى هنايا نقلب لي لو بوين دانترسيكسيون. فرضا انا نسيت هاد 0 بي تقدر انك تكتب
ناخذ واحد لوطر كولور باش تبان مزيان. فوالا تقدر انك تكتب باللي راه هي تحسب اف دو زيرو، راه تكتب على شكل زيرو زيرو اف دو زيرو. هذا هو لو بوان ديالنا، تكتب على شكل زيرو اف دو زيرو. سي بون. دونك هما دو ميثود نقرا ليهم. غادي نشوفو دابا واحد ليكزومبل. يعني عندنا اف دو اكس غنشوفو لو ميم اكزومبل كو لا بحال لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون لا بروميير فونكسيون اف دو اكس تقال موان 2 سور 5 اكس بلس 1. هنايا الا بغينا نحسبو دابا هاد l'intersection les coordonnées غنكتبو هنايا نفس الطريقه on sait que I هي 0 B, c'est le point d'intersection 0 B, or B égale à 1, d'où facilement, d'où I s'écrit sous la forme يعني الكوردوني ديالها هما 0 1 tout simplement. قلت لك الا نسيتي غادي نحسب اف دو 0 الاولى الانترسيكسيون مع لاكس دي زابسيس يعني اف دو اكس تيكال 0. هذه اف دو 0 غنحسبها ليماج تاع 0 هي اللي غادي تعطيك لو بوين دانترسيكسيون هي موان 2 سور 5 فوا 0 بلس 1 وبطبيعه الحال تخرج لنا هي 1. سي بيان. ندوزو دابا للتروازيام كا. التروازيام كا سي لانترسيكسيون اونتر دو ريبريزونطاسيون غرافيك دو فونكسيون. يعني هنايا بعض المرات ما كيعطيوناش غير فونكسيون وحده، يقدر يعطينا دو فونكسيون 3 فونكسيون او سي با. دونك سواء عطانا دو فونكسيون 3 فونكسيون لا ميثود نو شونج با. حنا غادي نركزوا غير على دو فونكسيون. كيف الحاجه اللي درتي على دو فونكسيون غديرها على بليزيور فونكسيون بحال بحال. دونك دونك l'intersection entre deux représentations graphiques de deux fonctions. يعني مثلا غناخذوا ان روبير اورتونومي باش يبان لينا عاوتاني احسن. ناخذ واحد البروميير فونكسيون خديتها اون فونكسيون لينيير. ماشي بالضروره انها تكون فونكسيون لينيير، يعني فونكسيون نيمبورت فونكسيون افين ولا فونكسيون لينيير. ولكن الا خديت اون اوتر فونكسيون لينيير امبوسيبل يكونوا كيتقاطعوا. داكوغ ريغاردي غادي فين غادي تكون عندهم الانترسيكسيون في لوريجين هي زيرو، هي البوان الوحيده اللي وهذا معروفه. دونك هاد لو كا هذا ما كاين لاش نديروه. حنا غادي نشوفوا دو فونكسيون، يعني وحده تكون اون فونكسيون لينيير وواحده اخرى تكون اون فونكسيون افين باغ اكزومبل. وتقدر تكون عاوتاني دو فونكسيون افين سي با غاف. يعني هنا نشوفوا الانترسيكسيون مع دو فونكسيون افين مثلا هي هذه الانترسيكسيون. دونك لا ميثود نو شونج با. دونك هذه لا ريبريزون هذه اللي بالزرق هي سكي اون بلو سي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون 1 سكي اون فير سي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون لينيير جي. سي بيان. دونك هذه هي لو بوين دانترسيكسيون، هذه اللي كنقلب لي على لي كوردوني ديالها. لي كوردوني ديالها هما هادو. داكوغ هما هاد الجوج هادو. فهنايا كتلاحظ بلي واحد الحاجه، بلي هنايا عندهم لو ميم ابسيس يعني اكس. صافي دير شنو كتعني بلي عندهم لو ميم ابسيس اكس؟ يعني انا بما انهم عندهم لو ميم ابسيس اكس غادي يكون عندهم لي ميم زيماج. داكوغ غادي يكون عندهم لي ميم زيماج. يعني هنا حسبتي اكس بلا بروميير فونكسيون ولا حسبتي اكس بلا دوزيام فونكسيون غادي تعطيك لو ميم نومبر. علاش؟ ما خاص ان بوين دانترسيكسيون بقاش كيتقاطعوا في هذا لو بوين هذا. دونك راه الا حسبت اف دو اكس راه غادي تخرج لك نفس العدد اللي غتخرج لك جي دو اكس. يعني انت شنو كدير؟ كتحل ليكواسيون اف دو اكس تيكال جي دو اكس. داكوغ. Donc, pour déterminer le point d'intersection entre deux représentations graphiques, on résout l'équation f de x égale g de x. غنشوف واحد l'exemple باش تفهموا مزيان. دابا قال لك déterminer le point d'intersection entre deux représentations graphiques de la fonction f de la fonction g définie par عندنا f de x égale 3x et g de x égale 2x moins 1. Donc, pour déterminer, غادي نكتبوا résolvons. Donc, résolvons l'équation f de x égale g de x égale g de x. غادي نعوض f de x هي 3x égale و g de x هي 2x moins 1. هاد لا ميثود كنا كنستعملوها مع سميتو l'équation l'intersection de deux droites. L'intersection de deux droites في la leçon précédente كنا كنشوفوا y égale à mx plus p و y prime مثلا égale à m prime x plus p وكنا كنديروا باللي راه غادي يكون عندهم لو ميم اوردوني.
دونك راه هادوك راه هاد الجوج هادو غادي يكون ايغو هاد اف دي اكس و جي دي اكس راه هما دي زوردوني دونك اف دي اكس كنحطها هي 3 اكس و جي دي اكس هي 2 اكس موان 2 وكنحل هاد ليكواسيون غتولي عندنا 3 اكس 3 اكس موان 2 اكس ايكال موان 1 هي اكس ايكال موان 1 داكوغ هي اكس ايكال موان 1 وهنايا مازال ما كملش دونك هنايا لا لقيت لو بروميير كوردوني اكس وغادي غادي تحسب هنايا نكتبوا حنا مثلا ا هي لو بوين دانترسيكسيون دو ا غادي تكون دو لا فورم موان 1 داكوغ اف ولا جي دو موان 1 بحال اف دو موان 1 داكوغ كي اللي بغى يحسبها بجي موان 1 غيحسبها بجي موان 1 غنحسبوا دابا اف دو موان 1 اف دو موان 1 هي هذه اف دو موان 1 ايكال غنعوض اف دو موان 1 هي موان 3 شوف الا حسبنا اف دو موان 1 في الدوزيام فونكسيون غتخرج لنا نفس الحاجه داكشي علاش قلنا هنا سواء تكتب اف دو موان 1 سواء جي دو موان 1 باش نهار اصلا خدينا ملي بغينا نجاوب بغينا نريزولفيو هاد ليكواسيون درنا اف دو اكس تيكال جي دو اكس دونك غادي يعطينا واحد لي نومبر كي فيريفي لي دو زيكواسيون كي فيريفي كي فيريفي 3 اكس كي فيريفي 2 اكس موان 1 دونك نجربوها مع الجي ديال حنا غير نشوفوا واش عندنا صحيح ولا لا ايكال 2 فوا موان 1 بلس موان 1 2 fois moins 1 هي moins 2 moins 1 هي moins 3 كتلاحظ بلي خرجنا لو ميم نومبر لو جي بي ديدوير alors A elle est de la forme moins 1 moins 3 donc هاد moins 1 moins 3 on met les coordonnées des points d'intersection entre les deux représentations graphiques يعني لا رسمتي لا droitité ولا رسمتي لا droitité prime ديال la représentation de la fonction g غادي تلقاهم s'intersectent au point بون الا كان عندكم شي كيسيون vous pouvez le poser et bon courage راه نخليكم واحد ليكزارسيس ديروه حتى هو يلا نعاونكم